السلام عليكم، أسعد الله أوقاتكم متابعينا الأحباء من قناة محمد الحربي للعقارات والعلاقات العامة في شمال تركيا، محافظة سامسون المطلة على ساحل البحر الأسود. نعم أخواني الأحباء، اليوم جبت لكم شقق صفر في مركز محافظة سامسون، ليمان محلة، بالقرب من هذا المكان اللي تلاحظوه هو البحر. هذا هنا عندنا جيجلف باركة، حديقة الشباب. هذا خط الترامفاي. الشقة تصير قريبة من محطة جيجلف بارك. نعم اخواني الاحباء، كل الخدمات قريبة من هذا المكان. عندنا هنا الصيدليات، عندنا هنا تشنر ماركت، كذلك مستشفى ليف هوسبيتال الألمانية. هذا من هنا يروح على اتجاه سوق السبت، مركز المدينة سنتر. عندنا هنا الشوك ماركت، كذلك عندنا شوك ماركت وال101 همين اللي قدامي يصير. الشقق طبعا صفر، 4 شقق يصير بنفس البناية. الأسعار تبدأ عندنا من 32,000 دولار. ابقوا يا إخواني الأحباء للنهاية حتى تعرفون التفاصيل أكثر. اخواني الاحباء، هاي ليمان محله مثل ما تلاحظون. هسه احنا طالعين على الشقه. نعم اخواني الاحباء، هاي المنطقه مثل ما تلاحظون. هاي هنا البنايه، بنايه جديده صفر طبعا. هذا المدخل. هاي الشقة الأولى 3 وصالة. المساحات 135 متر. هاي البالكونة الأولى. هاي المطبخ. شقق جديدة صفر غير مستعملة.
مصعد، في ليمان محلى، المساحات 135 متر. الأسعار تبدأ عندنا إخواني الأحباء إن شاء الله حقول لكم كل شقة بنهاية الفيديو أعطيكم سعره. شغل جميل جدا طبعا، شغل درجة أولى. هاي البالكونة الثانية، هاي البالكونة الثالثة، عفوا الغرفة الثالثة. الغرفة الثانية هاي الثالثة هنايا اللي هي الغرفة الرئيسية، غرفة النوم الرئيسية طبعا بها حمام ماستر. هاي الحمام الماستر مثل ما تلاحظون. غرفة نفسها كبيرة مضوية من كل الاتجاهات. هاي هنا الحمام طبعا، آسف إضاءة ماكو، اللي ياخذها هو اللي يفتح الخدمات مالتها، ولذلك ما بيها خدمات حاليا، مغلق المي الغاز الكهرباء. نعم اخواني الاحباء، هاي قلنا مساحتها 135 متر، 3 وصالة، طابق اول عالي، بالكونات عدد 2. السعر 520 ألف ليرة، أي ما يعادل 35 ألف دولار. سعر الشقة هاي 35 ألف دولار. عندنا هاي الشقة الثانية بصفها، هاي الغرفة الأولى أول ما ندخل، وهاي هنا عندنا المطبخ. هاي صالتها تكون كبيرة ضخمة، جبسن بورد، إضاءات LED طبعا. هاي الشقة تصير بيها منظر بحري جزئي. هذا المنظر مركز المدينة. نعم اخواني الاحباء، هاي الشقة سعرها 570 ألف ليرة. سعر الشقة هاي 570 ألف ليرة، أي ما يعادل 38 ألف ونص دولار. 385 ورقة، 38 ألف و500 دولار. كذلك بها حمام سويت. هذا الماستر مثل ما تلاحظون. هسه حناخذكم للطابق الثاني. هاي شقة منظرها كلش حلو، بها منظر بحري. هاي مدخلها، هاي الغرفة نوم الأولى، طبعا بيها بالكونة. هاي المطبخ، 4 شقق قلنا لكم
بنفس البناية اخواني الاحباء للبيع. المساحات 135 متر. هالمنظر اخواني الاحباء مثل ما تلاحظون، منظر بحري الميناء، منظر كلش حلو. بس اليوم شوية مغيمة عندنا فتعكس الغيوم على البحر، ما تبين عندنا بوضوح. بالايام العادية تبين عندنا بعد احلى. هاي الصالة وبيها البالكونة الثانية بالصالة همين. وهذا المنظر من الصالة، بيها منظر جميل جدا من الصالة، منظر بحري كلش حلو خلاب. هاي هنا غرفة نوم الثانية. هنا البانيو، بها تواليت غربي كذلك. كل الشقق بها تواليتات عدد 2، تواليت شرقي وتواليت غربي. هاي غرفة النوم كذلك ماستر. هذا البانيو ماستر مثل ما تلاحظون. نعم اخواني الاحباء، سعر الشقة هاي 625,000 ليرة. 625,000 ليرة، أي ما يعادل بالدولار 42,300 دولار. 42,300 دولار. عندنا هاي الشقة الرابعة اللي هي بصف الشقة اللي سعرها 42,300. هاي فرق بيناتن شي بسيط جدا، 25,000 ليرة الفرق بين هاي الشقة وذيك الشقة. هاي منظرها من الصالة، منظر مركز المدينة وبها منظر بحري جزئي. صالتها حلوة ما شاء الله عليها، كبيرة نفها. اخواني الاحباء، الشقق هاي يعني تقريبا اللي ياخذهن 4 نقدر نحصل له على الجنسية التركية. هاي غرفة النوم الرئيسية كذلك بها حمام ماستر. شقق جديدة صفر، مساحاتهن حلوة، 135 متر كل شقة. 4 شقق بنفس البناية، 3 وصالة. الشقق الطابق الثاني بهن مناظر بحري جزئي، منظر مركز المدينة. نعم اخواني الاحباء، لا تنسون الاشتراك بالقناة وتفعيل زر الجرس ليصلكم كل ما هو جديد في عالم العقارات بمحافظة سامسون. للتواصل والاستفسار 009-28-23-53-71. لا تبخلون علينا الاعجاب على الفيديوهات حتى يوصل الفيديوهات هذا لأكثر عدد ممكن، ويشاهدونه اخواننا الاحباء اللي يرغبون الشراء
شقق في محافظة سامسون شمال تركيا. انتظرونا في فيديوهات قادمة إن شاء الله. إلى اللقاء أحبائي.